شي واحد قال ليها اش بغيتي نجيب لك في مناسبة السنة الجديدة؟ قالت له جيب لي ديناصور. قال ليها واش انا كنهضر معاك بصح وانت خدامه كتفلاي، طلبي شي حاجة ديال المعقول. ايوا قالت له اجي خطبني. هو يغبر شي 3 ايام وهي كتساينو. من اتصلت به قالت له فين راك؟ قال ليها راني في واحد الصحراء. قالت له اش كدير تما؟ قال ليها كنقلب لك على الديناصور، وقول لي بعدا واش الديناصور بغيتي عادي ولا كيطير؟ هذه وحده الزوج ديالها سافر في مهمة عمل لمدة 5 ايام، ومن بعد يومين كتبت له message قالت له في غيابك لم يعد للعطر رائحة، ولم يصبح للعسل طعم، والصداع لا يفارقني، والليالي باردة كأنها الشتاء، فمتى ترجع؟ قال لها والله ما رجع مسخوطة الوالدين. هذه راه الأعراض ديال كورونا. هذه شي وحده سولت الزوج ديالها قالت له واش كتهضر مع البنات غيري في الواتساب؟ قال لها لا ابدا. ايوا قالت له مزيان، وقالت له خصك تعرف بان هذاك مايا وسارة وفاطمة وريم ومريم راه هي انا اللي كتهضر معاهم في الواتساب. ايوا قال لها انت شفتي، يا قلت لك ما كنهضر حتى مع وحده من غيرك، راه غير كتظلميني. هذا واحد الراجل على فراش الموت وماسك اليد ديال الزوجة ديالو خدام كيهضر معاها. قال لها واش عقلتي النهار اللي طردوني من الخدمة وانت واقفة معي؟ قالت له اه بصح. قال لها وعقلتي النهار اللي فلست وخسرت كاع الاسهم ديالي ودرت faillite وانت واقفة معي؟ قالت له اه بصح. قال لها وعقلتي اللي نهار درت حادثه بالموتور ودازت فيا الطوموبيل وتهرست من رجليا 4 شهور وما معلقين ليا رجليا وانت واقفة معي؟ قالت له اه بصح. قال لها ودابا راني مريض على فراش الموت وانت راك واقفة معي؟ قالت له اه بصح، ضروري ما نوقف معك، ماشي راجلي العزيز. قال لها واش ما لاحظتيش بان وجهك وجه النحس؟ عمدي خديتك وانا غير مصيبة تبع مصيبة. هذا شي واحد مشى عند واحد الطبيب، ايوا دوز له قال له ذاك الطبيب انت في الاخر الايام ديالك من عمرك وربي غيدي امانته. هو يرجع عند مراته وحكى لها كل شيء، قال لها يا مراتي العزيزة ما كراش ديري ليا شي عشاء يكون فاعل تارك، يكون اخر طعام من يديك. ايوا ناضت مسكينه وجدت له العشاء، ايوا كلا داك العشاء. هو يقول لها يا مراتي والله الا تشهيت بغرير، ما نكراش ديري ليا بغرير. ايوا ناضت دارت له واحد العرمه ديال البغرير، ايوا كلاه وقال لها يا مراتي العزيزة والله ما كرهتك تزيدي لي شي براد ديال اتاي. ايوا داك مراتو مسكينه عيات وهي تقول له ونوض نوض انت بسالي شغلك، انت غدا في الصباح غادي تصبح ميت وانا تابعني الجنازة، نوض نعس نرتاح شوية. هذا واحد الاستاذ سول واحد التلميذ قال له ما هو الفرق ما بين كرة القدم والكرة الأرضية؟ هو يجاوبو ذاك التلميذ قال له كرة القدم كنلعبوا بها والكرة الأرضية هي اللي كتلعب بينا. هذه واحد المرأة كتبيع زيت العود وعندها واحد ولدها ديما سكران، وما يجيو الناس وقالوا ليها علاش ما تنصحيش داك ولدك يبعد على الشراب؟ قالت ليهم خليوه راه نافعني في القراعي. تحياتي لكم الناس زوينة خوتي العزاز، وديروا معكم شي j'aime شي commentaire زوين بحالكم الى عجبكم الفيديو. بطبيعة الحال بارطاجيوه لنا مع الخوت والاصدقاء فضلا وليس امرا. تقبل الله الصيام والقيام وصالح الاعمال. قال ليها مال التفاح كاع ما مرتاح، ويا تجاوبو قالت له حيت الصفرجل كاع ما بغاش يترجل، عطاتو لاش كيقلب. هادي واحد المعلمة كتصور التلاميذ ديالها، وباش تشجعهم يتجمعوا يتصوروا قالت لهم هاد الصورة مي غتاخذوها غتبقاو تشوفوا فيها وتذكروا وتقولوا هذا احمد ولا استاذ، وهذه مريم ولا الطبيبة، وهذا عمر ولا مهندس، وهذه مريم ولات مديره. ايوا وهي تنقز واحد البريهيشه وقالت ليها هي دابا هنايا المعلمة ماتت الله يرحمها. هذه شي وحده دابزت مع راجلها، ايوا وغضبت ومشات لدار اهلها، لحقاش قال ليها البقرة. يلا وصلت للدار ديال الباب الاهل ديالها وما يقولوا لي هذيك الاهل ديالها عاوتاني جيتي يا البقرة. ودابا شنو دير؟ واش ترجع لعند راجلها ولا تزيد خلفه لشي قنت اخر؟ الناس زوينين، وصلنا لنهاية الحلقة، وخليوا لي اخوتي شمن نكتة عجبتكم في هذه الحلقة، والاراء ديالكم مهم بالنسبة ليا. راكم اخوتي ما كتشجعوا غير النكتة، والنكته من الشعبي ديالنا واللي عطى الله هو هذا.